طبعا يا جماعه المنظر اللي قدامنا ده فيو لللاترال اسبكت اوف ذا سكال، بيتقال عليه نورما لاتراليس. في كل فيو بنبص له سكال زي ما احنا متعودين لازم نعرف 4 حاجات. نمره 1 البونز فورمينج. العظم اللي قدامك ده اسمه ايه؟ اللي عامل هذا الفيو. العظم ده زي ما انتم عارفين يا جماعه اما هيقابل بعضه هيعمل ارتكوليشن عند فايبرس جوينت. شايفين شكلها زجزاج شيب ازاي؟ الفايبرس جوينت دي اسمها سوتشر. فلازم نعرف ايه هي السوتشرز اللي موجوده في هذا الفيو. السكال هتلاقي فيها خروم زي الخرم مثلا الكبير ده، هتلاقي فيها فورامينا، فلازم تعرف الفورامينا في كل فيو من دول. اخيرا كل فيو هتلاقي ليه سبيشال فيتشر، فلازم نعرف البونز اللي قدامنا اسمها ايه؟ السوتشرز اسمها ايه؟ فورامينا اسمها ايه؟ وسبيشال فيتشرز. نمره 1 البونز اللي قدامنا اسمها ايه؟ بون في الفرونت اوف ذا سكال، وعشان كمان بنسميها فرونتال بون. الفرونتال بون دي بص كده اهو تحتيها شويه هتلاقي بونز، 2 بونز عاملين لك النيزل بريدج. النيزل بريدج دي معموله بالنيزل بونز الزرقاء دي. بعد كده في عندنا البون دي اللي عامله لك الابر جو، الفك العلوي للسنان. دي عظمه اسمها الماكسيلا او ماكسيلاري بون. فدي الماكسيلا والماكسيلاري بون. بعد كده خدك الحلو ده البون بتاعت التشيك اسمها الزيجوماتيك بون. بعد الزيجوماتيك بون هتلاقي الحمراء الحلوه دي. في عندنا عظمه شبه الفراشه، فبتاع عليها شبه الفراشه يعني سفينويدال بون، باتر فلاي شيب. السفينويدال بون دي بقى الفراشه مش ليها جناحات، الفراشه ليها هنا بتاعتنا جناحين، جناح كبير وجناح صغير. السفينويدال بون ليها جريتر وينج وليها ليسر وينج. اللي احنا شايفينه ده قدامنا في هذا الفيو هو الجريتر وينج اوف السفينويد. فوقيه في الخضره دي عظمه اسمها بارايتال بون. بارايتال بون. بقى كمان في العظمه دي اللي موجوده في الباك اوف ذا سكال. العظمه دي يا جماعه اللي بتكون موجوده في الباك اوف ذا سكال اسمها الاوكسيبيتال بون. في عندنا العظمه البني الكبيره قوي دي اللي اسمها تمبورال بون. فاضل لنا بقى في الفيو بتاعنا العظمه العظيمه دي المشهوره اللي عامله الفك السفلي اللور جو اللي اسمها مانديبول. فالبون فورمينج فرونتال نيزل ماكسيلاري مانديبولار زيجوماتيك جريتر وينج اوف سفينويد بارايتال اوكسيبيتال. جميع اجزاء التمبر بون ما عدا الجزء اللي داخل جوه ميديا، لان واضح ان اسمها نورما لاتراليس يعني بص لاترال. في جزء باقي من التمبرال بون داخل ميديا دي ما تشوفوش غير في الفيزو في سكال اسمه بيتراس بار اوف تمبرال بون. ده مش متشاف، لكن بقيه اجزاء التمبرال بون متشافه. ايه اجزاء بقى التمبرال بون؟ واقفه كده اهو نقف عندها. التمبرال بون بتتكون من الجزء الفلات ده اهو،
ما دام جزء فلات يبقى سكويمس. زي مثلا لما كنت تاخد من الهيستولوجي الفلات سيلز كانت بتبقى سكويمس سيلز، صح؟ فالجزء الفلات ده اسمه سكويمس بارت اوف تمبر. بعد كده في عندنا الجزء ده اللي ممكن تجيب عيل يرضع منه، لانه شبه مين؟ شبه النبل اوف ذا بريست. فالجزء ده اسمه ماستويد بارت اوف تمبرال بون. والماستويد بارت اوف تمبرال بون ده مدلدل منه ماستويد بروسيس. الماستويد بروسيس ميديالي وانتيريوري بروسيس كبير قوي، عامل زي الشوكه والدبوس. عشان شبه الشوكه والدبوس سموه ستايلويد بروسيس. ستايلويد بروسيس ده غالبا ما بتلاقوش في السكال لانه غالبا بيتكسر لانه رفيع قوي. فاضل لك بقى البليد ده اهو. ايه البليد ده؟ ده اسمه تمبانيك بليد او تمبانيك بار اوف تمبورال بون. ليه تمبانيك بليد؟ لانه عامل جزء من الخرم ده. ايه الخرم ده؟ ده الخرم بتاع السمع بتاعك الخارجي اللي اسمه external auditory meatus. الانتيرور بتاعه عباره عن هذا البليد اللي اسمه تمبانيك بليد او تمبانيك بارت اوف تمبورال بون. يبقى في سكويمس بارت اوف تمبورال، في عندي ماستويد بارت وماستويد بروسيس وستايلويد بارت وتمبانيك بارت، والوجه اللي انت مش شايفه لانه داخل ميديالي اللي اسمه بيترس بارت اوف تمبورال بون. ماشي؟ نبص يا جماعه التمبورال بون ده هي ريليتد ل تو فوسل. في فوسل هنا فوق حفره اسمها تمبورال فوسل، تحتها في فوسل اللي هنا دي اللي هي دي للماندبل. الفوسل اللي هنا دي اللي هي دي للريموس اوف ذا ماندبل دي تحت التمبورال، يبقى اسمها انفرا تمبورال فوسل. في عندي فوسه ثالثه هنشوفها كمان شويه اسمها تريجو بالاتاين فوس. يبقى اذا احنا عندنا هنا هو 3 فوسي ريليتد تو ذا نورمال lateralis: تمبورال، انفرا تمبورال، والتريجو بالاتاين فوس. تعالوا نشوف كده السبيشال فيتشرز بقى اللي قدامنا، ناخدها كده هو بالترتيب. اول حاجه هتخطف نظرنا هنا هون ان في حاجه زي كده واخدين بالكم زي ما يكون هو في خطين معديين. الخطين اللي معديين دول يا جماعه اسمهم سوبيرو اند انفيرو تمبورال لاينز. سوبيرو اند انفيرو تمبورال لاينز باينين احلى في رسمه الايد. دول يا جماعه هو تمبورال لاين واحد بس بعد كده بيتقسم لواحد فوق اسمه سوبيرو وواحد تحت اسمه انفيرو. السوبيرو تمبورال لاين في اخره بيختفي تقريبا وبيبقى مش واضح، لكن الانفيرو تمبورال لاين بيكمل عشان يعمل لك برومينانت ريدج. البرومينانت ريدج دي يا جماعه فوق مين؟ فوق الماستويد. عشان كده الخط الواضح ده يا جماعه اللي فوق الماستويد بيتقال عليه سوبرا ماستويد كريستا. سوبرا ماستويد كريستا. اول حاجه عرفناها تمبورال لاينز، سوبير وانفيرو تمبورال لاينز.
والانفيور ده بيكمل لك هنا عشان يعمل لك السوبرا ماستويد كريست. بقى كمان في عندنا ايه تاني؟ عندنا القرش ده. ايه القرش ده بقى؟ اوضح في الرسمه اللي بالالوان. قرش اسمه زيجوماتيك قرش. ده الزيجوماتيك قرش بتاعنا. بيتكون من ايه؟ زي ما تقولوا طبعا يا جماعه في الاسكال انا عظم وانت عظم، سيبريتد عن بعض ولا لا؟ سيبر. مش لازم نعمل ارتكوليشن مع بعض، لازم. فبيحصل ايه دايما في الاسكال؟ تبص تلاقي العظمه دي راحت مطلعه بروسيس كانها بتمد ايديها، وراحت العظمه الثانيه مطلعه بروسيس كانها بتمد ايديها، والتو بروسيس دول يروحوا عاملين ايه؟ الارتكوليشن مع بعض عشان يعملوا السوتشر. يلا بقى كده اول سمينا بنفسك. سمي العظمه دي اتفقنا اسمها ايه؟ زيجوماتيك. زيجوماتيك بون. راح مطلع بروسيس ده. ده رايح للتمبورال بون، بيسموه تمبورال بروسيس زيجوماتيك بون. راحت العظمه الثانيه عامله نفس الحكايه. العظمه دي اسمها ايه؟ تمبورال. راحت تطلع ايه؟ زيجوماتيك بروسيس اوف تمبورال. عشان الزيجوماتيك بروسيس اوف تمبورال اما تلحق مع التمبورال بروسيس اوف زيجوماتيك يبقى راح تعمل العظمه دي اللي اسمها الزيجوماتيك ارش. الزيجوماتيك ارش على فكره محسوس فينا كلنا اهو. العظمه دي اللي قدام الاوريكل بتاعتك قدام ودنك، حط ايدك هنا جايه دي زيجوماتيك ارش. الزيجوماتيك ارش يا جماعه اهو دوت. خدوا بالكم ان الزيجوماتيك ارش دي بي يعني هنا شايفين؟ الفوسه دي اللي فوقينا اللي اسمها ايه؟ تمبورال فوسا. دي بالزيجوماتيك ارش بقت كونتينوس مع مين اللي تحتيها؟ الانفراتمبورال فوسا. ماشي؟ الزيجوماتيك ارش الحته دي يا جماعه بتاعته بيتقال عليها روت اوف زيجوماتيك ارش. روت اوف زيجوماتيك ارش يعني الجذر بتاعه. الروت اوف زيجوماتيك ارش تحتيه على طول في هذا الخرم العظيم. الخرم ده اللي اسمه الاكسترنال اوديتوري ميتاس، الخرم الخارجي للسمع. وان انت قلت اكسترنال اكيد في ايه؟ جوه الاسكال. جوه الاسكال يا جماعه في واحد تاني اسمه internal auditory meatus. الاكسترنال auditory meatus ايه الباوندرز بتاعتها؟ بوسترو سوبيرو. في جزء ده اللي اسمه ايه؟ سكويماس بار اوف تمبورال بون. طب انترو انفيرو في مين دوت؟ الحته اللي كنا بنقول عليها تمبانيك بليت او تمبانيك بارت اوف تمبورال بون. فانترو انفيرولي تمبانيك بارت اوف تمبورال، بوسترو سوبيرولي السكويماس بارت اوف تمبورال بون. الميتاس دي بقى اسمها اكسترنال اوديتوري ميتاس. اكسترنال اوديتوري ميتاس. فوقيها بقى بوسترو سوبيرو في المنطقه دي. بوسترو سوبيرو الميتاس، حيث ان احنا فوق الميتاس يبقى المنطقه دي اسمها سوبرا ميتال. والمنطقه دي مثلث صغير قوي اسمه سوبرا ميتال تراينجل. بوسترو سوبيرور تو ذا اكسترنال اوديتوري ميتاس. ايه حدود المثلث ده يا جماعه؟
اللي هو السوبرا ميتا تراينجل. حدوده انترو انفيرو الوول ده اللي هو البوستر وسوبير وول اوف زي اكسترنال وديتروميتس. فوقيه في مين؟ الكريست اللي كان فوق الماستويد اللي اسمه سوبرا ماستويد كريست. وعشان المثلث ده هيبقى عايزين خط ثالث، اعمل لي خط تنجنشن with the posterior wall of the meatus. فالposterior wall of the meatus اهو مع السوبرا ماستويد كريست مع البوسترو superior wall of the meatus. ده راح اعمل لك المثلث ده اسمه السوبرا ميتال تراينجل. اهلا وسهلا. يعني استفدت ايه بالسوبرا ميتال تراينجل؟ القصه المشهوره، في قصه مشهوره قوي في الاي ال تي. يجي لك انفلونزا وفارنجايتس. مع الفارنجايتس والتونسلايتس اللي بيجي لك في الشتاء تلاقي ودنك وجعتك. ودنك وجعتك على فكره دي حاجه اسمها التهاب في الاذن الوسطى وتايتس ميديا. للاسف الاذن الوسطى متصله هنا اهو بفراغ كبير مليان هواء اسمه ماستويد انترا، وفراغات صغيره اسمها ماستويد اير سيلز. على فكره لو ما خدتش علاج بسرعه الانفكشن من الميدل اير هينتشر الى الماستويد انترم ويعمل لك ابسس. وزي ما انتم عارفين العلاج الوحيد لاني ابسس از درينج. دكتور انتي هيعمل درينج ازاي؟ لحاجه جوه العظم لازم يفتح السوبرا ميتال تراينجل عشان يخش الماستويد انترم ويفضي كل البص اللي جوه. لان على فكره لو ما فضاش البص اللي جوه دي قد تقلب بحاجه فيتال. الانفكشن ينتشر اكتر للفينز اللي حوالينا، ومن الفينز اللي حوالينا يعمل بكتيريميا وسبتسيميا وبايميا قد تؤدي الى الدس. السوبرا ميتال تراينجل ده اهميته ان هو السيرفيس اناتومي اوف ذا ماستويد انترم اللي ممكن يحصل فيه انفكشن نتيجه الاوتايتس ميديا من الميدل. بعد ما شفنا السوبرا ميتال تراينجل posteriorly هتلاقي فيه مين؟ الماستويد بارت اوف تيمورال بون والماستويد بروسس. وبعدين هتلاقي مين؟ ميديالي وانتيوري في الجزء ده اللي اسمه ستايلويد بروسس. ماشي؟ بصوا يا جماعه اللاترال فيو باين لي فيه 3 فص. دي واحده منهم. بس قبل ما نخش في فصي السبيشال كاركتر خدنا اللاينز دي اسمها ايه؟ سوبير وانفيور تيمبورال لاين. والانفيور تيمبورال لاين دخل فوق الماستويد عمل لك سوبرا ماستويد كريست. كريست يعني خط عالي. بعد كده اهو عندي الزيجوماتيك ارش الروت بتاعه تحتيه فيه الاوبننج اللي اسمها اكسترنال اوديتوري ميتس اللي بوستر سوبير ليها فيه السوبرا ميتال تراينجل اللي بعديها فيه ماستويد بارت اوف تيمورال بون وماستويد بروسيس ثم ستايلويد بروسيس. دي بقى ال3 فص بتوعها. الفص دي اتفقنا اسمها ايه؟ تيمورال فص. ايه الباوندرز بتاعتها؟ الباوندرز بتاعتها من تحت مين؟ زيجوماتيك ارش. زيجوماتيك ارش. من فوق في مين؟ superior temporal line. medially في مين؟ وانتيرولي في مين؟
انتيريور في الجزء ده. وعشان تكونوا بقى متخيلين، مش هي دي التمبرال فوسا؟ يبقى ده الانتيريور بتاعها، صح؟ ده الاوربت اهو نورما فرونتاليس. فانت لو ده الانتيريور وول اوف ذا تمبرال فوسا عباره عن مين؟